السلام البنات، كدايرين؟ بخير؟ عانين كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم البنات غادي نوريكم معايا ماما دابا. ماما، قولي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي، تكونوا في اتم الصحة والعافية يا ربي. دابا بغيت نصايب الحرشه، تقول لي جاية بلاتي ماما نشاركوها مع المتتبعات ديالنا. تبارك الله راه كلشي عارف يدير الحرشه على اشكالها وانواعها. المهم حنا الحرشه ديالنا هي عندنا نص كيلو ديال السميده رقيقه الحلوه، عندنا نص كاس ديال الزبدة والزيت، كنخلطوه بحال هكا. هادو البنات حريشات بالزيتون، زيتون كحل. عندنا معلقه ديال العسل، هاد العسل غير على حساب اللي بغاها تكون محمرة. عندنا واحد شوية ديال الملحة حيت الزيتون مالح، ما نكثروش الملحة. صافي صافي. لازم شوية مع الزيتون مالح. عندنا هادي واحد راس معلقه، راس غير راس معلقه ديال الخميره نديرها هنا. خمارة. عندنا خمارة د الحلوة هكا الوزن ديال 8 غرام. ديما البنات الخميره بعدوها على الملحة، ما كتخليهاش تفاعل. صافي، ما تخمر. ما كتخليش الخميره تفاعل، ما كتخمرش. وعندنا هنا واحد شوية ديال الزعتر كيجي زوين فيها، نحكو بحال هكا، ولا اللي عندهم طحون يديرها. ولا كان بارد من الاحسن ديري شوية سخنيه باش عرفتي واحد الريحة طلعت معايا دابا. صافي، وكنخلطوه بحال هكا واحد العويه زهقليه. ماشي مشكل. ها هو العويه ديال الزعتر كتعيي ما تحيدي تنقي فيها وما لابد ما يزهق لك شي واحد. ايوا كنخلطوها هكا، نبسسوها، كنقولوا حنا نبسسوها. كنخلطوا السميده مع هاد المقادير كاملة باش تخلط مزيان، بحال كنبسسو ديك السميده كلها تدخل معاها هاد الزيت والزبيده اللي درنا فيها. دابا خاص واللي كيبغي الهريسه يدير معاها واحد شوية ديال راس المعلقة ديال الهريسه، اللي كيبغيهم حارين، اللي ما كيبغيهمش حارين غيدير معاها هكا. صافي، ونزيدو معاها واحد المعلقة، هذا راه مغربل وكلشي، واحد المعلقة ديال طحين رطب، طحين الفورص. ها هو. حط الفورص كيخليهم يجيو زوينين، كيخليها تجي مجموعة شوية، ما تجيش تفرتت بزاف. هذا هو الدور ديال هاد المعلقة ديال الفورص. والمعلقه ديال السنيده ها باش يتحمروا. اللي ما عندوش مشكل ها انت كتبسسوها مزيان، تدخل معها هذيك الزبدة والزيت، ها كتدخل معاها مزيان. غتزيدي دابا. دابا صافي غندير غير الماء، حيت دابا علاش كنبسسها مزيان؟ باش حيت ملي كندير الماء ما كنبقاش ندعقها بحال هكا، لا صافي السميده ولا الحريشات ولا هذا باش كتبغيها تجيك مزيانه ما تعجنيهاش ملي ديري الماء او ديري الحليب. اللي بغى يدير الحليب يديرو، لا بغيت نقولها لكم، اللي بغى يدير الحليب يدير، واللي ما توفرش عنده الحليب يدير الماء، وكيجيو بحال بحال. بحال بحال. ها هو شوية الحليب كيجي من السم. عرفتي هاد الحريشات كيفكروني في الصور. وهنا راه تقريبا عندي شي جوج كيسان ديال جوج كيسان وربع ديال الماء ديال العنبه، كاس العنبه. وانا غندير ونشوف واش غادي. ها انتم دابا، ها انت ملي كندير صبعاني هوك، ما كنعجنش، عا بحال هكا كنخلطها، شتي؟ الصبعان كيجيو بحال هكا. حيت هي ما خاصهاش تعجن. دابا تبارك الله راه كلشي كيعرف. هانتوما ما تعجنيهاش، غير جمعيها بحال كتجمعيها، بحال هكا تخلطيها. عرفتي مع هاد الصهد راه ما بقيتيش تقدري ديري ال goûter بشي حاجة، يعني ما بقيتيش تقدري تاكلي الخبز، خبز ولا parisienne ولا شي، يعني غير واش كلشي ولا حنا ما عرفت. اي البنات واحد الصهد اليوم في كازا ما يمكنش، واحد الحرارة مفرطة. صافي شوف صافي كنخليها بحال هكا. ها الا ما غسلت يديا باش وجدت لها هاد الزيت اللي غادي نديرو فيها، دايرة شوية ديال الزيت مع الزبدة، شوية خويتو من داك الكاس نيت باش منين نبغي نديرها انا نوريكم. والزيتون كحل ها هو تا هو غادي ديرو معاه. ما تعجنوش معاها، من الاحسن الزيتون كحل ما يتعجنش معاها. انا نسخن المقله وندير معاكم. ها انتم اختي كتقولي لي خلي ماما تصور، قلت لها يلا زيدي صوري الدريات، صوري البنات. قلت لها راه معي كل نهار، قلت لها حطي لهم فيديو. ولا كنتي نحط لهم كل نهار. انتم دابا البنات، هذيك السميده اللي غنكوروا فيها دوك الكويرات ديالنا اللي غنمرمدوهم فيها، درت ليهم داك شوية الزيت والزبده ودرتو بحال هكا بال système، صافي. وغنبدا نكور ان شاء الله باذن الله. غنهزو الكويره بحال هكا، ندير فيها انا شوية هكا الزيتون، واللي عنده الفرماج يدير، واللي عنده اللي بغى الجبن. اللي كتجي حتى بالجبن زوينه. صافي، وكنبداو نديرو لها هكا انت. ساهلين هما في الصراحه، دغيا كيوجدوا. زعما منها ما يكون. اللي بغاهم ال goûter. صافي، وكنحطهم كنوجدهم كلهم في الطبيصيل باش ملي نكونوا دابا راه موجده انا المقله تسخن مزيان عاد نديرهم. هانتوما كديروا لها هكا، واللي بغى يدير معاها الزيتون من هكا من الاول يديرو. انا غير حيت كاين اللي ما كيبغيش هذاك اللون بحال هكا ديال الزيتون. هانت. بالعكس، الزيتون كيعطيهم واحد المذاق زوين. والزعتر. والزعتر. ديما، واللي بغى يعمرها من الجبن. الجبن. اللي بغاهم يجيو مقادين راه يعبرهم في الميزان، اللي ما بغاهمش يجيهم مقادين عنده عادي ماشي مشكل. راه انت صافي كنسد عليهم بحال هكا وكندير هكا. صافي. الكويرات ديال صافي حتى كنوجدهم دابا كاملين ونحطهم في الطبسيل باش يجوني ساهلين، باش ملي نكون واقفة حدا الفرن ما نبقاش عاد نصايب ونطور، كيكونوا يديك في السميده. صافي، ويلا كنت كنقي في هذاك اللي غنديرو شامبوان. اوراق السيدر. اوراق السيدر كنت غنديرهم دابا، نديرهم مع الدريه تا هما وصوريني نشاركهم معاهم. عرفتي راه دوك اوراق السيدر كنجيبوهم بزاف، كتصاوب ليا بهم ماما شامبوان، كنديرهم ملي كنديرهم بلاصة ندير الشوك. شوف ملي دابا عرفتي الشوك ديالهم كيقرص كيبرزط. دابا نقيتو. نقاتو دابا، نقاتهم كامل تقريبا هنا شي كيلو ولا كثر. لا ياك؟ لا حيت درنا منه نص كيلو. تبارك الله كي خفيف. خفيف. هذا البنات راه شامبون طبيعي والله. الا انا كتقول لي جده كنا كنغسلو غير به. هو اصلا هاد اوراق السيدر كيديروا الرغوه. هاد انه مزيان لجلده الراس، مزيان اللي بغى يدير تباندوش كيديروه الناس اللي باغي هكا عنده شي بحال اللي كيكون عنده حساسية من الشامبوانات من داك bain douche. ودابا اختي بنادم يرجع لداكشي طبيعي، وهي راه بلا حساسية بلا والو، بلا حساسية بلا حتى شي حاجة. الانسان تا يتسنى تولي فيه الحساسية. الشعر وداكشي، شوفي بكري كانوا شعوراتهم تبارك الله كيفاش دايرين، كان كاين لا شامبوان لا حتى شي حاجة، كانت الناس تغسلها بتيد. الله يلعن التيد. وهذا كانوا شعراتهم فنين، وداك الشامبوان ديال القطران، دابا شامبوان ديال البيض، ال démêleur، الماركات العالمية، وطبيب الجلد، وطبيب الجلد، زعما وما كاين والو. انا راه كنت واحد الفترة طويلة كنت حيدت فيها، عقلتي ماما؟ باش حيدت شامبوان، حيدت شامبوان بصفة نهائية ما كنديروش. عامين اكثر، وقيلا اكثر من عامين. كانت كتصاوب ليا ماما بحال هكا اوراق السيدار مع العشو، كتصاوب ليا اللي كنا درنا في القناة في فيديوهات اللي هو سميتو الغاسول ديال الشعر، وكدير فيه هذا كيولي مرغوي، ندير فيه بزاف الحوايج، كيولي مرغوي، كيولي بحال الشامبوان. راه كاين عندنا واحد الفيديو خاص اللي بغى، اللي مهتمة وبغات تدخل ليه تدخل تشوف هذاك الغاسول كتسقيه. انتم البنات دابا ملي بعد ما كملت هكا في التكوار، درت لها تكوار عشوائي وغادي نطيبها ان شاء الله ونرجع معكم. قلت لكم داك الغاسول كانت كتسقيه هي باليازير بالريحان. المهم عندي واحد الفيديو لتحت الا زعما شي وحده بغات تشوفو ولا كانت مهتمة بالامر راه تلقاه. شعري راه ولا واعر. الا صوري معانا. نعاود نحطها بحال هكا ونحط عليها هذه. دابا راه بعد ما سخنات ليا المقله مزيان، نقصت عليها شوية باش ما يتلهبوش. وزوينين هاد المقيلات، ما كتضطريش انك ديري فيهم الزيت ولا الزبدة باش طيبي، ياك؟ الطيفال كاع من الطيفال. بحال المقله ثقيلة ما تقدريش، ياك؟ ضروري ديري فيها. لا، حتى المقله الثقيلة الا سخنت مزيان، حيت هما اصلا المكونات فيهم الزبدة والزيت. كتلقاو داك الزبدة ديالهم. اييه، يطيبوا نوريهم لكم ان شاء الله. ايوا يا البنات، جينا نديرو ال goûter هنايا في parc des jeux ديال، ماشي parc des jeux، فيه les jeux، فيه كلشي. انا نصور لكم ان شاء الله كلشي. جبنا الحرشات ديالنا هنايا من طابو. قولوا ماما شي كلمة للبنات. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. وانتم الحريشات فين طابو؟ فين جاو غيتكالوا؟ كنا بغينا نديرو ال goûter في الدار، الساعة اختي مع هاد الصهد راه واحد الحرارة راه ما يمكنش. اختي الصهد اليوم بزاف. واش نتوما عندكم في المدن ديالكم ولا غا حنايا في كازا؟ وقلنا نجيو هاد ال parc هنا قريب لينا، وقلنا نجيو نديرو فيه ال goûter. لا، اليوم الجو سخون بزاف، البرد سخون ماشي؟ البرد سخون ماشي. الله ماشي. الله يعطينا رحمة الله سبحانه وتعالى، يتنزل من عند الله سبحانه وتعالى الرحمة. امين. جا الصهد نتقلقوا منه، جا البرد نتقلقوا منه. ايوا هذا ما كان، خليكم معنا. شوفوا البنات، هانتوما الحريشات ديالنا كي جاو فنين وتبارك الله ما شاء الله. وهذا عسيله هنايا درنا هنايا، وبريري ديال اتاي، كويسات. معنا الاخ الفاضل. سلام عصام، شي كلمة للمتتبعات، شي كلمه. حشمان حشمان. عندنا جبنا شوية ديال المكسرات، شوية ديال الجبن بالزعتر صافي، وشوية ديال كرواسا وداك الشيء. نصور لكم انا، شوفوا الدنيا. عرفتي هذا ال parc راه غزال فن، عرفتي الدنيا فن كبير. سير اختي قبل اليوم اتاي، اتاي مشحر منعنع. هو راه هاد الصهد، هاد اللهفه ديال الصهد كيليق لها النعناع. وباش زوين هنايا البنات، كيخليوك تدخلي معاك ال goûter ديالك ولا الغدا ديالك، كيخليوك تدخلي. غير هو ما فهمتي، بنادم الا كلا في شي بلاصة ولا يخلي بلاصتو نقية وصافي، فهمتي. متنفس زوين داروا في كازا الصراحه. كيجوا من الداخل، كيجوا زوينين وطيبين ها. الزيتون جا فيهم غزال. الزيتون والزعتر، وغندير معاهم شوية ديال الجبن. هذا راه الدريات غير الفرماج كنخلطو، كنشدو انا كنخلطو مع الزعتر. هذا كيجيني من السم. هضري ماما على الجهد باش يتسمع. هذا غير الفرماج كنشدو كنخلطو بحال هكا مع شوية ديال الزعتر باش كيجيني من السم. هذا كيجوا زوينين، كيجوا غزالين، غير جربوهم شكروني عليهم. الزيتون انا ما قطعتوش بزاف باش يجي باين فيهم. اجي. شوفوا المشيشه داروا بينا هادي، هانتوما، وجات لينا هادي حتى هي من النار. سلام، لاباس؟ بغاو مساكن ياكلوا، ما جايبين والو، ما جبناش ليكم. فرماج. اري اري لها الفرماج. باغا تلعب هادي، باغا تلعب. اش كي دارت لي ديات هنا العين ديالها. شوفي هاد المشيشه عوينه ديالها مضاربينها ولا مضاربة. بش بش بش. مسكينه، الله يا ربي، الله الله. معايا الطيرة فين درتها؟ الله يا ربي الله. مسكينه بقات فيا. هاد الكحيله شحال زوينة تا هي. اري لهم شوية الفرماجه. علاش ما ياكلوش؟ نعطيهم الفرماج، نديرو لهم هنايا. ديري لهم هاك. نديرو لهم هنا، ولكن الا بغا ياكلوا فيه الزعتر تنشوفهم واش غيبغيوه ولا لا. سيري حطي لها، حطي لها. حطت لهم شوية الفرماج وبركم ضاربين عليه. هذه ما خلاتش هذه تاكل. قلت لها كون قسمتي لي، قطعتي لي ماما، كون قطعتي لي هاد الكاغط، ها هو هاد ال papier قطعية. بش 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 مساكن. قسمتي عليهم بجوج. شوفي دابا هادو رزقهم، شوفي كيفاش جاهم باش تعرفي الرزاق الله. كون سحبني كون جبت لي الطون. ولا داك الماكلة ديالهم سميتها ال croquettes ديالهم. هاد المرة كنا جايين نجيبو معانا ال croquettes. وبالزعتر يا اختي وكلاو. الناس راه تقدروا تجيبوا حتى الغدا ولا الفطور. الناس كتجي تفطر هنايا مع الصباح. العشاء. ولا العشاء باش زوينة، راه كتحل مع 6 الصباح. الناس اللي كيديروا sport. اللي كيديروا ال sport ولا كيبغيو يحرقوا ولا شي حاجة غلاض ولا شي حاجه، ولا اللي بغى يدير l'entraînement بصفة عامه، 6 الصباح هنا كتلقاها عامرة بالناس كيترينيو. عاد مع ديك 7 8 كيبداو يجيو الناس يفطروا، بالاخص دابا مع العطلة الناس كلشي كتخرج. الصهد في الدار بزاف. هي دابا راه قريبه الناس اللي ساكنين في المدينه، في معاريف، في حي حساني، الولفه، الناس اللي motorisés اللي عندهم الطوموبيل راه يقدروا يجيو. مازال حنا حريرتنا اليوم ما كانتش طوموبيل. جينا ال transport بقينا نتسناو ما لقيناش هذاك، بقى الوقت. عاود مشينا لواحد البلاصة اخرى باش ناخذ transport ما لقيناش. الطاكسيات حمرين كيدوزو عامرين. عرفتوا واحد البريد واعر. والله العظيم بنادم يستغل هاد الوقيته ويخرج ما يبقاش. لا، وكاين اللي ما كيبغيش مدرسه. كاين اللي ما جاية. كيبغيش البحر بزاف، يعني كل نهار كل نهار ما يمكنش غتمشي للبحر كل نهار. كتبدلي الجو وكتجي لل parc هنايا. تنوض نصور لكم، راه داكشي واعر. عرفتي راه كبير تبارك الله بزاف، فيه les jeux، فيه بلاصة فين تجري، بلاصة فين فيه ديك la fontaine ديال الماء. la fontaine ديال الماء بالدواء وداكشي، فيه les toilettes حاشاكم، كلشي موجود. المشيشات زادوا وحدين اخرين داروا بينا المشيشات. سبحان الله، واحد القضية ما عرفتهاش، تقولوا لي كيفاش. راه فين ما كنكونوا غاديين وبالخصوص جليلة كيتبعوها المشيشات. دابا تدوري لي من كاميرا وحده راه جات. ها وحدة. مشات. ها وحدة. ها وحده. كاع مشيشات جاو داروا. الناس كاع حاطين ال goûter، زعما الناس حاطين ال goûter. ما جات مسكينه كلات وبركات. هذيك اللي دار عيني على اخرى. ها انت هاي. انا البنات عندي ديك الفوبيا منهم. فاش كنت حامله بالوليد ديالي كان ملي كنمشي كندير les analyses كتقول لي الطبيبة ما تقيسيش البلاصة اللي فيها المشاش والبلاصه اللي فيها التراب اللي يقدر يكونوا فيه المشاش محطوطين، يعني واحد المادة ما كتوالمش لك مع المشاش. وبقات عندي ديك الفوبيا منها من لحد الان. ايوا. شوفي هذيك كيفاش جلست. دور دور الكاميرا. انا نصور لها. عطيك جايبه تصورني. شو هذا؟ شو كي دارت؟ الرياضه. واش كيتوضاو؟ راه ما لا. نقيين. راه قال لك هما اللسان ديالهم فيهم واحد واحد المادة معقمه. فيهم مادة معقمه كتعقم ليهم. شوفوا هذيك شايفين مشات جلسات. شوفوا هذه هاي. كاع داروا بينا مشيشات. قال لك اللعاب ديالهم فيه ما فيش البكتيريا. ايوا يا البنات، اجي نعاود لكم واحد الخبيرة. هما في الاصل هنايا مانعين تدخلي براد ولا شي حاجة ديال الزاج، شي حاجة ديال الحديد ما تدخليهاش، فهمتي؟ موس ولا. مع السيد اللي في الباب بحال تعامل معنا، قالنا يلا سيروا مرة اخرى ما تعاودوهاش. ماما معاه هزت البراد بغات تخوي ليا اتاي ويشوفها واحد ال gérant ديالهم. شافها ال gérant ديالهم هو يجي جا لينا. كنت كنصور ويقول لي اختي وقفي وقفي، ممكن توقفي الكاميرا. ملي وقفتها هو يقول لي قري هذاك البراد وهادي وهادي. قلت ليه علاش؟ قال لي راه ممنوع تدخلي. قلت ليه حنا اول مرة غادي نجيو، يا ربي تسمح لي، حنا فيشين جايين ولكن عمرنا ما جبنا goûter ولا عشاء ولا غدا، فهمتي؟ مع ان الناس هنا كلشي قدامنا جايبين ال goûter ديالهم، ولكن بالقانون، فهمتوا؟ انا ما كنتش عارفه انه هاد القضية ديال البراد ما خاصك تجيبها. هي في normal pique-nique كيليق ليه تيرموس، ولكن تيرموس قالت لي ماما راه غادي ماما ما كيعجبهاش غادي البراد. يعصر لينا اتاي، حنا ما عندناش مع القهوه. ماما. نجيبو فيه غير اتاي، اتاي غيعصروا ليك، تتعصر داك اتاي بحال كيولي معصر، ما كتقدريش تشربيه. ما كتشربش ماما، ما كتبغيش اتاي ديال التيرموس، ما كتبغيش. وقلتها لها، قلت لها شوفي التيرموس pratique على البراد. قالت لي لا، غير دي البراد. ايوا صافي، جاب الله شربناه الكاس الاخر. قال خلى لينا البلاطو قرع عامك شو دوري ليهم. بلاطو. بلا براد. بلا براد. جاب الله الكاس الاخر. هو يقول لخويا عافاك هز هذاك البراد واجي معايا. عطاه الورقة قال بان راه حاجة عنده. دا البراد، تقول لي ديك السيدة اللي كتشد هذاك الشيء، هي تقول ليه ياك بعدا شربتو، كملتو بعدا؟ شربناه نيت بعدا عاد. عداه. عاد. وبعدا الا بغيتو تجيو البنات ولا شي حاجه، ما تجيبيش شي حاجه، لا ما تجيبي معنات ديال البلاستيك وموس ومعلقة وداك الشيء، ما تجيبيهاش، يعني كلشي بلاستيك. فهمتوا الفكرة كيفاش دايره؟ باش ماشي تجيبيها ولا شي حاجة يولي مخسر لك الخرجه. ايوا ماما هي تقول لي عافاك، قال لها شكون هو اللي خلاك تدخلي؟ وعلاش ما قلبوكمش؟ قالت لي ماما اش من باب؟ حيت هي فيها بزاف ديال البيبان. قالت لي ماما راه دخلنا من الباب الفلان فلاني، وزعما بحال زعما غيمشي يتفاهم معاه. لا راه قلت لي سولني، قال لي، قلت لي راه سولني sécurité اللي في الباب وقال لي واش هازه شي حاجه؟ قلت لي لا، ما هازه حتى شي حاجة اللي غادا déranger زعما الناس وهذه. ويقول لي صافي، وزعما قلت لي راه هو ما قلبش ليا، وقال لي normalement خصو يقلب. قلت لي لا، ولكن راه سولني، والله ما قلت نمسحها فيا ولا نمسحها فيا، هو مسكين يخرج على الخدمة ديالها. صافي بقات كطلب في ماما، قالت لي عافاك ولدي الله يرضي عليك، راه زعما راه la faute ديالنا حنايا ماشي ديال السيد اللي راه سولنا وداك الشيء، قلنا ليه لا، وكنا مدرقين البراد زعما، قلنا ليه راه كنا مدرقين البراد. قال لا خاصو يقلب. ايوا كان الانسان اللي بغى يجي ليها كي قلتي دابا يحترم القانون ديال القانون. البراد زعما قال لك شنو هو، هي داخلين الناس ب trottinettes les bicyclettes ديال الدراري وداك الشيء، زعما كيقول لك يقدر هذاك البراد زعما توقع شي فوضى ولا شي مضاربة ولا شي حاجة تضاربي بيه ولا. راه عصام هذيك غير العصا ديال التصوير حتى هي ممنوعه، باش تاخذوا فكره، حتى العصا ديال التصوير ممنوعه، فهمتي؟ تجي pique-nique وصافي، تجي pique-nique دوزي. هو مزيان بنادم يحترم القانون ديال اي بلاصة بغى يمشي لها. شوفوا هذا المنظر اللي دايرين هنايا على طول هاد الطواله شاده من هنايا حتى الليل. مش عرفتي الدخلة فينا هي الدخله، ها انتم هاي، يعني تبارك الله كبير ما شاء الله. شوفوا الناس فين جالسين، كله ضوا وكله يعني ما وكله مأمن وكله sécurisé، فهمتوا؟ فين ما تدوري تلقاي sécurité حداك و les caméras كلشي كاين. عرفتي تحرك واحد البريد واعر، برد سخون. شوفوا دابا ماشي السبت والحد وتبارك الله الناس خارجين، ولكن ما شاء الله على صح تخرجي بزز منك. هنا دايرين هاد البلاصة على قبل الشمس، يعني تقدري تجلسي هنايا و فهمتي مضلله، يعني عندك بزاف ديال الاختيارات فين تجلسي فين ما بغيتي. راه عرفتي راه الخرجه ديالو فينا. ايه شوف هادي بلاصة ديال وليدات صغار فين كيلعبوا ال ski، يعني بزاف ديال الاختيارات. زعما اللي عندها الوليدات الصغار غتهنى هنايا يلعبوا شيء. كتجيبي ليهم les jeux ديالهم هنايا كيبقاو يلعبوا. صافي البنات، سالينا دابايا، ودابا راه شي 10:30 ديال الليل. صافي الناس، الدنيا بدات كتخوى، كيعلموا الناس باش يخرجوا، فهمتوا؟ ايوا عرفتي، والله الا ارتاحين. عرفتي، كتحسي براسك بدلتي الجو، كتحسي براسك استنشقتي هواء جديد وخديتي واحد l'énergie جديده. هذا البنات المول اللي دار جديد حدا هاد انفا بارك. شوفوا حداه، presque لاصق عليه. شوفوا واحد ال panoramique فيه واعر. قلت لكم هنا ولا عالم، عالم اخر. غادي عرض d'accord، تشديت كامل مزيان. ايوا صافي، يلا جيت البنات، يلا جينا، ماشي يلا جيت، يلا جينا. وعرفتي كنحس براسي عيانه، راه غتبان لكم في الفيديو. والصراحة والله حتى عيانه. هادشي نيت علاش كنت غابره هاد الايام. ويلا جابت ماما، جابت لي الفوه وداكشي، راه نوريها لكم. غدير لي الوصفة ديال فقر الدم، حيت يلا درت les analyses، غادي يكون عندي هابط، باقي ما خرجوش، ولكن خاصني ندير هاد الوصفة حيت هي دغيا كتطلع ليا، دغيا كترجع ليا الدم للمستوى ديالو العادي. قلت لك غتبان عليا، راه باينة عليا في هذا الفيديو. وما فيا اللي ياكل. عارفه ملي كتكون عندك فقر الدم كتكون الشهية ديالك ما ناقصه. درت غير غنتعشى بها العصيده ديال الذره، الحسوه ديال الذره، غير هي غنديرها عصيده، يعني نخليها عاقده، ما غاديش نديرها جارية بزاف باش يلا تشبعني واحد شويه. والذرة البنات راه عامرة فيتامينات. الناس اللي عندهم فقر الدم ولا شي حاجة يشربوها. كانت حدايا خويا كيضحك. الناس اللي عندهم فقر الدم ولا نقص في المعادن وفي الاملاح وداك الشيء ياكلوها، راه صحيه. عندك هي والبوله ديال الذره، نوريها لكم. ها هي، هذه راه بلديه. ها هي الناس، كيت بصله ودرت شوية ديال الملحه، شوية ديال زيت العود، وها هي الذره. شوفوا تبارك الله كيفاش الصفرة. هذه راه بلديه. غادي نشعل عليها. كنشحر البصيله شوية وغادي ندير لها شوية ديال القزبر، معلقه ديال القزبر. صافي، هادي. ندير معلقه ديال زيت العود. غندير معلقه كبيرة وصافي. صافي، غير نشحرهم مع بعضياتهم ونديرها طيب، نكملها. صافي، غير شحرت شوية البصله كيف شفتوا، شوية ديال زيت العود وداكشي، وغسلتها ودرتها ودرت لها الماء طيب، يكون طيب قبل. صافي، ونخليها طيب وتعقاد، عاد غادي نشربها. ايوا صافي البنات، الفيديو ديال اليوم سالا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم، الله يعاونكم.